هذا ما بيه تراب. لا، اكو مثل زوريا تطقها بها تراب هواي، بيه مجال. اذا ماكو لا، اما تراب واما رمل. تجي تنوي النية، نويت ان اتيمم بالتراب او الرمل قربة الى الله تعالى. نجي نضرب ضربة واحدة، ضربة واحدة، اعطيكم السهلة، ضربة واحدة، ضربة او تريد تخلي راسا تخليهم، يعني تريد تضرب ضربة على الارض هيك، ضربة هيك، طبعا سوا يجن، اذن الاثنين سوا اثنياتهم، مو وحدة هيك وحدة هيك، لا اثنياتهم نضرب عليهم هيك، او نخليهم بس نخليهم على التراب. ننفض هذا التراب يظل بيدنا المخرج. شو نمسح هسه؟ نمسح الجبهة من قصاص الشعر إلى طرف الأنف الأعلى، الجبهة والجبينين. هنا بهالطريقة هاي، بهالطريقة هيجي نخليها على بداية الجبهة، بداية من فوق، وننزلها. هاي الإصبعين الإبهامين وين نطبقن؟ نطبقن على الجبينين حتى أيضا الجبين هم ينمسح. بهالطريقة هاي نخليها من فوق هيجي ونمسح الجبينين، نطبقن على العفو الإبهامين، خلينا على الجبينين بهالطريقة هاي، ثم المن إلى طرف الأنف الأعلى، ها لهنا خلصنا هذا الجبهة بهالطريقة هاي من فوق، ليش ننزلها؟ والإبهامين نطبقن على الجبينين وننزل إلى طرف الأنف الأعلى. خلصنا هذا شنو؟ خلصنا هذا منطقة الجبهة. نجي بنفس هاي، نفس هاي، طبعا اكو واحد يقول لك مثلا اضرب مرة ثانية وسوي الهاي، ايضا يصير، ولكن هو هاي هم تصير هاي طريقة، يعني بضربة واحدة تكفر المسح. نجي نمسح شو نمسح؟ نمسح الكف الايمن اول مرة، شلون بالوضوء نتوضا اول مرة اليمنى، ايضا بالتيمم نسوي الكف الايمن. هنا مرات هذا الابهام وين يصير؟ مرات هيك يسوونه، ما راح يلاح بالتيمم، لا اطلع لي برا، اطلع لي برا، واخلي ايدي هاي من هنا وين اخليها؟ على وين هذا العظم؟ هذا العظم هيك يم العظم من هنا هيك، ونمسح على اليمين عليها، شوف هالطريقة هاي على كيف، ونمسح على خلصنا هاي اليد اليمنى. نجي اليد اليسرى نفس التراب هذا ايضا من هاي المنطقة، هاي المنطقة من هنا نخليه هيك، نخلي الكف وهذا نطلع عليه برا ونمسح بهالطريقة. طيب ليش ما بيك؟